جمال ابنة نانسي عجرم يفاجئ الجميع، ونادين نسيب جيم تصدم الجميع بما فعلته بيدها لأجل طفليها. أثارت كل من الفنانتين اللبنانيتين نانسي عجرم ونادين نسيب جيم الجدل على مواقع التواصل الاجتماعي في أحدث ظهور لهما مع أولادهما. لا أنا بحب الفيو، بعدين هون بالنهار كله بيبين يعني البحر والجبل بيبين معي حتى الثلج على الجبل. وفي التفاصيل شاركت الفنانة اللبنانية نانسي عجرم جمهورها على مواقع التواصل الاجتماعي جزء من حياتها الخاصة، ونشرت نانسي على حسابها الرسمي على تويتر صوراً عفوية تجمعها بابنتها الصغيرة ليا، ظهرت فيها وهي ترفع ابنتها وتلعب معها أمام التلفزيون في المنزل، وعلقت قائلة: هيدا جزء من نهاري، وانتو كيف عم تقضوا وقتكن؟ وقد تفاعل الجمهور مع هذه الصور معبرين عن إعجابهم بليا ومعربين عن المحبة الكبيرة التي يكنوها لنانسي ولعائلتها الصغيرة. يا قلبي تركني يا قلبي مش وقت. وكانت نانسي قد لفتت الأنظار مؤخرا بإطلالة جريئة في الحفل الذي أقامته في الساحل الشمالي في مصر، حيث اختارت جام سوت باللون الأسود من توقيع المصمم الأزياء اللبناني إلي صعب، بأكمام مكشوفة وبقصة صدر على شكل حرف V، وزينت عجرم إطلالتها الأنيقة بمجوهرات لافتة. بدورها أحدثت الممثلة اللبنانية نادين نسيب جيم الجدل من خلال استعراضها لوشم جديد وضعته على يديها. مش قصة هي أورجانيك، هي لازم تكون لو إن أسد، لأنه أنا في فترة مرقت صار عندي ريفلوكس وهيك. ونشرت نادين عبر خاصية ستوريز على حسابها الرسمي على إنستغرام صورة لوشمها الجديد، وهو عبارة عن اسم طفليها هيفن وجيوفاني، وعلقت عليها بالقول: الحب الحقيقي اللي ما بيخلص بيجمعنا، مضيفة: انتو دقات قلبي. وظهر الوشم ايضا على يد كل من هيفن وجيوفاني، ما يؤكد انه رسم مؤقت من الحناء ويزول بعد ايام. محتارة اذا تلبس الجينز ولا روب، تقول رايحين على السوبر ماركت اي روب منه جيوفاني. ومن جهة ثانية كانت شائعات عدة قد لاحقت نادين، منها أنها ظهرت في أحد المسابح بمايو مثير مع أحد الرجال. وفي التفاصيل كان الإعلامي إلي باسيل قد نشر عبر صفحته على إنستغرام مقطع فيديو لسيدة ترقص مع أحد الرجال بطريقة مثيرة مرتدية المايو في أحد المسابح في منطقة فقرة لبنان. وأشار باسيل بالتعليق الذي أرفق هذا الفيديو به إلى أن هذه السيدة هي نادين، متهما إياها بعدم احترام الأوضاع الصعبة التي يمر بها لبنان. لكن مصادر الجديدة كشفت أن السيدة التي ظهرت في الفيديو ليست نادين نسيب جيم، لكنها شبيهة لها. أنا كمان كتير حلوة حياتي، جنن، شوف الأونلاين تبعي، فهمت عليكم كتير منيح.